مع دخلة الصيف والساحل وتوقعات الساحل بيبقى عندنا انكزايتي معين كده يخص الساحل. انكزايتي بقى بتاع انا اتخنت، انا خسيت، المايو اللي عندي بتاع السنه اللي فاتت، فلانه عجباني، فلان عجبني، مش عارفه طب انا بيتهم في مش عارفه فين هاسيندا، وانا بيتي في مش عارفه فين برضو. اصله ده بيزيد قوي قوي لما بتبقى التركيز بتاعي الناس. انا طالع الساحل علشان انا عايز امبرس الناس، فانا دايما شايل هم اللي هيحصل، ودايما متوقع انه اللي هيحصل هيبقى وحش، وان انا هاحرج، وان انا هتحط في مواقف مش عايزه اتحط فيها. الاختيارات اختياراتي انا، مش اختيارات الناس. انا عايزه اطلع الساحل عشان اعمل ايه؟ انا محتاجه اجازه فعلا، وانا عايزه اطلع الساحل علشان انا عايز ارهق جدا جدا عشان احاول ساتسفاي الناس، عشان ارجع ابتدي شغلي تاني تعبان بعد الاجازه. ما تخليش الافكار هي اللي تاخدني، وما تخليش الانكزايتي هي اللي تاخدني. محتاجه اتعلم افرمل فين، بحيث انه اهتمامي يبقى انا والناس اللي انا عايزه اقضي معاهم وقت، مش الناس اللي انا عايز امبرستم علشان ابقى على قد مستواهم. كلنا بنبقى داخلين خايفين كده على فكره، هتلاقي كلنا في مركب واحده. فياريت بس نعامل بعض كايندلي، ونعامل روحنا كايندلي، ونروح الساحل ناويين على الساحل زي ما احنا عايزين نشوف الساحل.